السلام عليكم المتتبعات ديالي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وما نقصكم حتى شي خير. وهذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال. موديلات رائعه، تشكيله متنوعة بالوان زاهيه، موديلات جليلبات بالقميصات كيف ما كتشوفوا، وبالشال ديال الجلابه، يعني الجلابه بالشال ديالها مطروزه اولا بسفيفه، يعني deux pièces، يعني جلابه بالقميص كيف ما قلت. شوفوا لي الطرز، شوفوا لي الاتقان، ولكن بالشان حتى هي. موديلات كيف ما قلت كثيرة ومتنوعة. فقط نتوما اللي عليكم هو انكم تعاونوني باللايكات والاشتراكات وال partage مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء، وتفعيل الجرس، يعني فاش ديروا like فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. الناس اللي عاد شاركوا معايا في القناة شكرا لكم بزاف بزاف. نتمنى الموديلات اللي كتقلبوا عليهم تلقاوهم في هاد القناة هذه، يعني قناة كنحط فيها فيما يخص القفطان او التكشيطه او الجلابه المغربية، يعني فيما يخص الخياطة، الخياطة المغربية او الطرز المغربي او التنبات او الطرز، يعني هذا الشيء اللي خاص في هذه القناة هذه. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم والفيديوهات يكونوا كينالوا الاعجاب ديالكم، ونكون خفيفة على قلوبكم، ما نكونش ثقيلة، ونكون اصلا تنجيب لكم اي حاجة كتعجبكم. انا اي موديل عجبني او لا اي موديل شفتو في المستوى والا كنحاول انني نبارطاجيه معكم او لا نشاركه معكم. كيف ما قلت نتمنى انني نكون يعني تنحاول انني نوفقكم حقكم، لحقاش حتى نتوما كتبعوا القناة ديالي وكتديروا لايكات وكتشتركوا يوم بعد يوم. شكرا لكم بزاف بزاف، واخا نعيا ما نشكركم ما غاديش نوفيكم حقكم كيف ما قلت. المهم نبقاو في هاد الموديلات هادو كيف ما قلت، موديلات زوينين، انا متاكدة غادي يعجبوكم. فقط تبعوا الفيديو حتى الاخر، ما تخرجوش، لان موديل ما بحال موديل، وموديل ما تيشبه الموديل، كل موديل بوحدو، كل موديل والخدمة ديالو. يعني كاين موديلات اللي هما بالطرز، كاين موديلات اللي هما بالسفيفه، كل موديل كيف ما قلت موديل ما تيشبه الموديل. كيف ما كتشوفوا ليا هنايا هاد الجلابه هادي، يعني ما كتلقاو كيف ما قلت لكم الشال اولا الفولار في اللون تاع الطرز اولا تاع السفيفه اولا تاع القميص اللي غادي يكون من التحت، يعني كنلقاو ضروري ما كيكون dégradé اولا شي لون غادي يجي مثلا مع هاد الموديل هذا. هنايا كيف ما كتشوفوا هاد الجلابه هادي مخدومة بال marron، يعني هي في الباج مخدومة بال marron. شوفي الخدمة ديال الكميمات، مخدومة الخدمة نتاع المعلم، ثوب خفيف يعني ثوب كريب، فتيحات في الجنيبات، الشال في اللون تاع الخدمة، حتى هذه عاوتاني الشال في اللون تاع الخدمة. شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين، هنا ال noir يعني الاسود مع اللون الغوج اللي هو احمر، كيجي موديل راقي، موديل زوين حتى هذا صراحة. وكيف ما كتشوفوا الصالون المغربي ضروري منه، ضروري من ان الموديلات نصورهم في الصالونات المغربية او في هكا في المحل نتاع العمل. هذا عاوتاني اللون الازرق كيف ما كتشوفوا مخدوم بال marron، شوفوا الخدمة نتاع المعلم، الشال حتى هو في اللون تاع. عندنا هذه عاوتاني الثوب كيف ما كتشوفوا تويب خفيف في القهوي وفي هاد الالوان هادو، الوان زاهيه، الوان رائعة، خفيفين. هاد الثوب هذا خفيف ما ثقيل شي. شوفوا لي هاد الموديل هذا عاوتاني مطروز في الكميمات وفي نص الطوق، موديل حتى هو زوين وراقي. شوفوا لي هنايا هاد الموديل طرز الرباطي، خلاص يعني راه باين، الخدمة مخدومة نص طوقي، خفيفة في الخدمة، في السفيفه مخدومة نص طوق. كاين عاوتاني هاد اللون الاخضر، اللون الاخضر مخدوم بالباج، والشال حتى هو في الباج، لون راقي وزوين. شوفوا لي الخدمة ديال هنايا، لا لاحظتوا الخدمة في الكمام وفي هذا راه فيها جوج الالوان، فيها الباج وفيها الزيتي اللي هو اللون تاع الجلابه. عندنا عاوتاني هذا اللون الموف، فيه الموف مفتوح ولكن مخدومة بالمغلوق، يعني بحال هذا نقولوا ال dégradé ديالو، ولكن ال dégradé المغلوق ديالو، المغلوق نتاع الثوب. وحتى راه فيه جوج وجوه. كيف ما كتشوفوا لكم ديال الجلابه راه مطوي، يعني فيه ديك الثنية باش يبان لكم الدخلاني تاع الجلابه بحال هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، باش تبان الجلابه راه فيها جوج وجوه، الوجه اللي بغيتي كتخدمي به. موديل هو هذا، موديل راقي وزوين. هذا عاوتاني عندنا هذا اللون الموف، الخدمة فيه زوينة. شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين، الخدمة راقية ورائعة. كاين عاوتاني عندنا هاد اللوين هذا حتى هويا ثوب deux faces، جوج وجوهه. شوفوا الخدمة كيفاش في الكميمات كيفاش دايرة، الخدمة اللي في الكمام هي اللي في نص الطوق. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا مخدوم اللون في اللون كيف ما كتشوفوا. موديل راقي وزوين. الموديلات اللي عندنا كاملين زوينين وراقيين، نتمنى انهم يعجبوكم. شوفوا لي هذا اللوين هذا، هذا الشويبي، يعني هذا اللون باش مخدوم دخل في هذا ال saumon، الصراحة جا زوين. موديل راقي حتى هوايا، موديلات كاملين صراحة زوينين، موديلات راقيين. شوفوا لي هذا الموديل هذا باش مخدوم، شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين، deux pièces، جلابه بالقميص ديالها. شوفوا نص الطوق كيفاش مخدوم، ثوب كريب، موديل راقي حتى هو صراحة. عاوتاني عندنا هاد اللوين هذا حتى هو زوين الصراحة. شوفوا كيفاش مخدوم، شوفوا الكميمات. نتمنى حتى هو يعجبكم. المهم التشكيلة كيف ما قلت راقية، تشكيله متنوعة. شوفوا لي عاوتاني هاد اللوين هذا راقي صراحة غزال. هاد اللون الاخضر مخدوم بهاد القرفي. شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين. ضروري راه الكمام كنخدموهم بحال نص طوق، هذه حاجة باينة. الخدمة اللي في الكمام هي اللي في نص الطوق. شوفوا لي هاد الموديل هذا اللي مخدوم بال orange حتى هو زوين الصراحة، عاطي المنظر الصراحة، عاطي جاي classe. زعما داروا هاد اللون ولكن جا زوين الصراحة، جا موديل راقي وزوين. هذا الصراحة جا. قلت المهم البنات ان الموديلات كاملين زوينين وكاملين الموديلات راقيين. اللي مازال ما اشتركت في القناة تشترك وتفعل الجرس فضلا وليس امرا. اللي مازال ما دارتش like دير like، لان اللايكات مهم، اللايكات ديالكم مهم للقناة. نتمنى مرة اخرى تنقول لكم نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بال partage مع الاهل ومع الاحباب. الى اللقاء.